قمة الابتزاز. لان شنو اللي اذا ما جزمنا انه هو اللي كان وراء لا لا، خليني نتحمل المسؤولية ديالي. لا، خليني نتحمل المسؤولية ديالي. انا نتحمل، ما خليني نتحمل المسؤولية ديالي، لان باش تقارنت بان استقلنا، وتقارنت باشاعه مواكبة لها بان السعودية باغيين وليد الركراكي. هذا ماشي اسلوب هذا. شوف، شخصيا انا يعني كنتواصل مع ناس اللي هو قراب الوليد الركراكي، قال لك بان كاين عرض اللي هو اولي من فريق الاتحاد السعودي انتقل ليوسف نصيري، وكاين عرض ربما اللي كيتدرس في الكواليس هو امكانية تعويض وليد الركراكي لهيرفي رونار. راسي الله يجيب له التيسير، الله يجيب له، الله يوفقه. نقطة اخرى نمشي معك دقه دقه سي مغودي، وكذلك هشام تقدر تشارك معنا في النقاش. ضغط الاعلام من بعد الخسارة ديال النهائي امام المنتخب السنغالي، واش هو في نظرك كان ضغط عادي ولا كان ضغط موجه من اجل ابعاد وليد الركراكي من قيادة المنتخب الوطني المغربي؟ سي مغودي، احنا هنا انتقدنا وليد الركراكي. واش انت وجهك شي واحد السي امين؟ شكون هالمخلوق اللي غيوجهني؟ انا كندير كنمارس القناعات ديالي. لا، كاين فرق ما بين الانتقاد وما بين حمله موجهة. لا اسمع، حنا كنمارس. شوف السي امين، راه الناس راه كيتعالجوا عند psychologue مغاربة. راه الناس راه الهزيمة، الخسران ديال كاس افريقيا راه خلى ازمة نفسية داخل في وسط المغاربة. راه كنتلاقاو مع الناس شنو كنسمعهم كيقول لك ولدي ما نعاش، ولدي باقي ما كينعاش، انا ما كنعاش، انا ما كنديرش، انا ما كنديرش. donc اي غضب ديال المغاربة بمختلف مكوناتهم، سواء اعلاميين او سياسيين او برلمانيين او راه طبيعي جدا، لان خسرنا الكاس اللي وفرنا جميع شروط النجاح ليه، جميع شروط النجاح ليه. عندنا وليدات، عندنا دعم ملكي مطلق، دعم جماهيري مطلق على اراضينا، المنتخب ديالنا محمي حماية مطلقه من رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم. بالله عليك شنو كان خصنا نديرو باش نديو ديك الكاس؟ شنو كان خصنا نديرو؟ كلشي هادشي عندنا وما فزناش بالكاس. طبيعي غادي نتألموا. الالم راه ما كاينش غير عندنا حنا دابا السي، راه عند اللاعبين. واش كاين لاعبين تما ما تألموش؟ انت راه عندك راه معطيات، وانا راه عندي معطيات، راه كاين لاعبين اللي كيعيشوا وضع نفسي. التواليد راه تألم bien sûr، كلشي تألم في فترة ما بعد الغضب ديال. انا بالنسبة لي الغضب ديال المغاربة راه ما محكمة فيه حتى شي واحد، ما دافع عليه حتى شي واحد. الغضب ديال المغاربة عادي وطبيعي. كاين ناس واحد الفئة قليله تمول وتحرض، ديك الشيء راه تمول وتحرض سواء على وليده وغير وليده، ما كنحسبوهاش. هادشي في مصلحتنا نبقاو نشوفوا اعلام موجه بحال هكا من اجل ضرب اشخاص معينين بتعليمات معينة. شوف كاين اقرار مطلق بان في المغرب الاعلام ديالنا ضعيف، بلا ما نبقاو نناقشوا الموضوع. واخ شوف، بالنسبة لي انا يعني ذكرتي على انه.